الاستماع إلى المقاربة القانونية والمقاربة الوقائية والمقاربة الأمنية لهذه الظاهرة، يمكنني من خلال مداخلتي أن أبرز بعض الإحصائيات المتعلقة بمخالفات وجنح السير التي تدرسها النيابة العامة بأزيلات. فمن خلال إشرافنا على مكتب مخالفات وجنح السير بالنيابة العامة بأزيلات سنحاول إبراز بعض الإحصائيات للثلاث سنوات الأخيرة التي تعكس مخالفات السير وجنح السير ومدى تتبعها من طرف النيابة العامة بأزيلات. فبالنسبة لمخالفات السير التي قررت فيها النيابة العامة بأزيلات إجراء السندات التنفيذية، فقد تم تسجيل حوالي 967 سند تنفيذي ما بين سنتي 2016 وسنة 2018، وذلك كالتالي: 461 سنة تنفيذي سنة 2016، و273 سنة 2017، و232 سنة 2018. وتكون بذلك مصلحة السندات التنفيذية بقسم تحصيل الغرامات قد أدخلت مبلغ 417,970 درهم خلال الثلاث سنوات الأخيرة من السندات التنفيذية المتعلقة بمخالفات السير. وللإشارة فقد عرفت المخالفات المؤداة داخل المحكمة تراجعا كبيرا بنسبة 50.32% مقارنة بين سنتي 2016 و2018، ولعل هذا التراجع يعود إلى الأداء بالخزينة الإقليمية للمملكة بعد تطوير الأنظمة الإلكترونية الخاصة بمخالفة السير، والأداء بعين المكان لدى محرر المحاضر من شرطة ودرك في أجل 24 ساعة من جهة، والأداء بالخزينة العامة في أجل شهر من جهة ثانية، مما يكون معه استقبال هذه النيابة العامة لمجموعة كبيرة من محاضر المخالفات المؤداة خارج المحكمة، وبالتالي يتم حفظها بعد الأداء من طرف السيد وكيل الملك أو أحد نوابه. ومن خلال تتبعنا للإحصائيات المتعلقة بمخالفات السير اتضح جليا أن هناك تراجع كبير في مخالفات السير، مما يكون معه انتشار وعي كبير في احترام قانون السير، وكذا احترام الآجال القانونية المرتبطة بأداء المخالفات في الآجال المحددة قبل إحالتها على المحكمة. وفيما يخص توزيع مخالفات السير بين المجالات الحضرية التي تعمل بها الشرطة والمجالات الترابية القروية التي تحتوي على مراكز الدرك الملكي، فإن المنطقة الإقليمية للأمن بأزيلات ومفوضية الشرطة بدمنات يشغلان ما نسبته 31% من مجموع المخالفات المحالة على هذه النيابة العامة، وتبقى ما نسبته 58% مسجلة لصالح مراكز الدرك الملكي، بينما تم حفظ نسبة 11% من محاضر المخالفات لعيبها ولانعدام الفعل الجرمي فيها. وللإشارة فقد قامت وزارة العدل بتنسيق مع وزارة التجهيز والنقل واللوجستيك بتزويد جل محاكم المملكة بتطبيق إلكتروني جديد خاص برصد المخالفات المتعلقة بمراقبة السرعة بواسطة الرادارات الثابتة على الطرق العمومية. وقد توصلت النيابة العامة بالمحكمة الابتدائية بأزيلات من خلال هذا التطبيق خلال سنة 2018 بحوالي 1429 مخالفة متعلقة بالسرعة، وتم التوصل بها إلكترونيا بعد تحريرها من طرف أعوان وزارة التجهيز والنقل واللوجستيك. وفي انتظار توسيع دائرة استقبال جميع مخالفات السير عبر التطبيق الإلكتروني، فإن الأمر يتطلب تضافر جهود كل الفاعلين في هذا المجال من وزارة العدل ووزارة المالية ووزارة التجهيز والنقل واللوجستيك ووزارة الداخلية. أما فيما يخص نوع المخالفات المرتكزة بدائرة نفوذ المحكمة الابتدائية بأزيلات خلال الفترة الممتدة ما بين سنتي 2016 و2018، فإن المخالفات من الدرجة الأولى تشكل ما نسبته 29.40%، أما المخالفات من الدرجة الثانية فتمثل ما نسبته 17.3%، بينما المخالفات من الدرجة الثالثة فتشكل أكثر من النصف بما مجموعه
53.39%، علما أن هذا النوع الأخير من المخالفات تشمل أصحاب الدراجات النارية لعدم احترامهم لوضع الخدى الواقية أثناء السياقة، وذلك بنسبة 69% من مجموع السندات المتعلقة بها. وفي حديثنا عن جنح السير، فإن النيابة العامة سجلت خلال الفترة الممتدة ما بين سنة 2016 إلى نهاية سنة 2018 ما مجموعه 3800